من السنة أن الإنسان إذا صعد ارتفع على المرتفعات، عندما تصعد الجبل تكبر، تقول الله أكبر. أمبي سنة سمراب منولو تنلاي نبي دالان تول كانتي خبوه ريكو نم ينتربول بيتا الله أكبر. لماذا؟ حتى لا تتعاظم في نفسك، حتى لا تتكبر عندما تصعد ترتفع، حتى لا تتكبر، تتذكر عظمة الله سبحانه وتقول الله أكبر. هذا وي في برو لما يرم لك خلون جن تا قم أوي تا جن كي جي نأ دا ثم جن ترو دن خلون تا نأ دا ثم بمبنو كي الله سبحانه وتعالى. وعندما تنزل يعني في وادي في النزول تسبح الله، تقول سبحان الله، تنزه الله سبحانه وتعالى عن السفول. نعم نعم نبي دال جن جوه تكن تيريب ريكون لاين دال كتيب ين تو تبول تا سبحان الله دم بي بنجي أم بي بيب تلوم تلي رب الله سبحانه وتعالى. لأن الله سبحانه وتعالى له العلو، فالله سبحانه وتعالى مستوي استواء يليق بجلالته وعظمته سبحانه وتعالى فوق سبع سماوات. ببرو الله سبحانه وتعالى كبون كبو هاي ترون تتنا لأ عرص البح ترون دام ها كبون كبو جتي بمبطنا لنو. لا يمكن يكون الله سبحانه وتعالى في كل مكان. جو من آتها الله سبحانه وتعالى نقرب تيغن لاي من لاي. نعم